السلام عليكم. تطورات كبيرة وميدانية داخل مدينة الفاشر، المدينة المجروحة اللي بيتم فيها بالسمت إبادات جماعية. نسور الجو بيدخل ويضرب ارتكازات بتاعت ميليشيات الدعم السريع، مئات الحلقة من الجنجويد وتدمير عشرات الآليات القتالية، أسر غارات جوية عنيفة للجيش في الفاشر. السلطان، ما عندي إجابة لسؤالك، لأنه أنت بتقول ليه زمان ما دخل. ما عندي أي إجابة للسؤال. أنا من ضمن الناس ناقضت الكلام ده، لكن الآن ممكن يكون دارين يطلعوا القوات المحاصرة داخل الفاشر، خاصة في غربي الفاشر. ما عندي إجابة لأي أسئلة اللي أنت قاعد تقوله. الوضع مأساوي، أيوة، القوات المسلحة والقوات الموجودة في كل المناطق برضه متأثرة بالودي. ما في زول فاهم حاجة إلا البرهان واللجنة الأمنية الموجودة والقادة بتاعت المشتركة اللي قاعدين في مركز التحكم في بورسودان والخرطوم ومدينة الأبيض، هم اللي عارفين الوضع. لكن الآن الطيران شغال، ما أعرف هل من أجل انسحاب ولا من أجل إعادة ولا في كتمة تاني قوات داخل الفاشر. ما عندي لك إلين حاجة. الآن عندي إنه الطيران دخل مدينة الفاشر. تحياتي لكم. السلام عليكم. آخر التطورات الميدانية من ولاية شمال دارفور الفاشر، كل القيادات الأولية والرتب الأولية بقيادة محمد ودغدر اللواء الركني والأسد الفريق أول جمع حجار وكل ضباط والصف والجنود في مكان آمن. وأيضا أتمنكم بأن المراسل الحربي هجين البنفسجي في مكان آمن. وأيضا أبشركم نحلة دارفور آسيا الخليفة المراسلة الحربية اللي ملأ الأرض دجيجا واللي الميليشيات كذبوا إنهم قتلوه، الآن في مكان آمن. ولكن لا أتمنكم على المواطنين، الوضع سيء جدا، الحالة الإنسانية مؤاساة كبيرة جدا، الميليشيات تتناوب في إبادة المواطنين السودانيين، كل من له تار يأتي من قرى بعيدة ومدن بعيدة ويطلع طاره في المواطنين الموجودين داخل الفاجر. من المحتجزين أكثر من 60,000 مواطن. لك الله يا الفاشر ولك الله يا مواطن الفاشر، وإن شاء الله الرد جاي، والقوات المسلحة والقوات المشتركة ستخصع من كل من ساول له نفسه في إبادة جماعية لأهالينا في الفاشر. تحياتي لكم. السلام عليكم. جخ الشغل ده يا جماعة يسل لصفاح الفاشر وكل الداعمين في الميديا ومن قاداتهم لغبايلهم للناس الداعمين، وانت معتبر نفسك حواد لميليشيات الدعم السريع ارغيا ولا انك تحب القتل اندميت له. اتأكد المشروع اللي بدأ في جنينة وانتهى في الفاشر هيصلك لو بعد حين، اقسم بالله هيصلك، هيصل ديعين وهيصل نيالة وهيصل جنينة وهيصل زالينجي وهيصل قارة زاوية، هيصل كبكابية، هيصل كتم، هيصل أي منطقة أنت موجود فيه. والآن إنك أنت السماح ما هتقدر تقوله. ليه؟ لأنه أنت ختمت الإبادة وختمت القتل بتاعت مدين وختمت أي شيء، وبقيت تتفاخر به وتتجاهر به في منصات إني كملت 2000 فلانجاي ولسه أبدأ من الصفر، أمسح رقم من zero خلي أبدأ من minus 2000 وأطلع تاني. لا يغرنك إنك انتصرت على جثث الضعفاء، أقسم بالله لما نجيك هتفر. أنا عارفك أبو لولي أنت أكتر زول خواف فاشر، لما نسخن جريت مشيت زالينجي، وتاني لما الليلة سكت رجعت جيت قاعد تسف في ناسك. سف زي ما داير، أقتل وآمل اللي أنت داير، لكن لما البل بجي البجي ما تبقى، والبل جاي أقسم بالله جاي.